44% دونك بريسك نص نص دونك الوغ نحكيو بيان سور اول حاجه معناها نجم نعطيه لكم سي دي شيفر كون تروف ديريكتومون نلقاهم سور انترنت اللي هما يخليونا نعرفوا اللي فما 20% 20% من البوبولاسيون من العباد اللي عندهم اون فوبي اون فري فوبي دو ميدسان دونتيست معناها فوبيا بالحق من الطبيب الاسنان والفوبيا هذه بيان سور عندها دي دوغري معناها كيما نقولوا فوبيا خفيفه وفما فوبيا تبدا قويه برشا اللي هي 10% من العباد عندهم الفوبيا هذه اللي قويه اللي هي معناها تتشاف كاريمون حتى كي يجي المريض نفيقوا به. كيفاش يبدا؟ كيفاش تحسوا؟ كيفاش يبدا المريض؟ المريض يبدا ديجا موجوع قبل ما من اللي يحط ساقه في السال داتونت وهو يحس بالوجاعه. وجيعه فيزيك وجيعه سي ان ماليز معناها وجيعه نفسيه معناها كيما نقولوا هو في مخه في العبد ذكي دونك عنده برشا خيال وفي الخيال نتاعو كل فيلم دورور نتاع لي ميدسان دونتيست كلي لو دونتيست باش يقلع له سنيه باش يقلع له سنيه معناها كوم حاجه كيما نقولوا اون ايماج مونسترويوز معناها كاينه حاجه فيلم رعب فهمت كيفاش يبدا دونك انت تحكي ذكرت فما ضحك مستر بين زاد نعرفش كان تعرفوه عند الدونتيست دا عمل من غير ما نمسو حاسيلو عمل بعمله وي فوالا دونك الفوبيا هذه دونك تبدا قويه برشا اللي هي تخلي نشوفوا الباسيون تلقاه العرق نازل على وجهه يا اصفر يا احمر كنا وجهنا صفر كي نبداو عند الدونتيست ناكدها لك الحكايه هذيا نعرفش شكون يبدا فما عباد يجيو كيبداو فرحانين والله فما الحقيقه فما اي سورتو مع انكور ما نحكيش على حاجات باش يعمل حاجات استيتيك حتى مش حاجه استيتيك حتى بون بوتيتر با في اول رونديفو مي او فور بعد يستانس فوالا اكزاكتومون دونك هذيك هي معناها لازمنا نعرفوا اللي هي لا فوبي اون جينيرال هي خوف من حاجه عبد ما يعرفهاش اون جينيرال اللي تلقاهم اكثر عباد يخافوا من الدونتيست هما اللي عمرهم ما حطوا ساقهم عند الدونتيست دونك هما اللي عندهم هذه سي اون دولور ايماجينير وجيعه خياليه ماهيش بالحق سي كيما نقولوا الكلمه اللي نقولوها سي بسيكولوجيك فهمت وهذه راهو لازمنا نعرفوا اللي لوريجين نتاعها سي اون اوريجين قديمه برشا من العهد المويناج السابع عشر هكا كان كلام المويناج 12 13 ابخي فوالا دونك كانوا قبل اي عبد متحيل يجي يمثل في الشارع في السوق ولا حاجه انا راني طبيب اسنان وراني باش نداويك وعندي حاجه سحريه اللي باش نسحر لك ونحي لك الوجاعه نتاعك بالسحر وهيا فماشي واحد فيكم انفولونتير باش موجوع بسنته باش نقلع حاله وتصير كسبكتاكل قدام الناس الكل يجي هالمتحيل يعمل هكا يقلع سنة عبد قدام العباد الكل وتشوف هذيك ليماج هايكا تشوفوها نتاع لاغاشور دو دون اون ابل وفي الرعب دونك فوالا وهذا سي ان مونتور كذاب لاغاشور دو دون وقعدت هذه ليماج نتاع لاغاشور دو دون لو مونتير كوم ان اغاشور دو دون نتاع الكذاب هذا اللي يعمل روحه معناها كلاب و تري باربار قعدت في المخ نتاع العباد وقعدت كيما نقولوا خرجت اشاعات على الدونتيست اما توا لو دونتيست اكطويل ما نعرفش كان فما الصوره نتاع لو دونتيست اكطويل كيفاش فوالا لا دونتيستري اكطويل elle se fait donc bien sûr نخدروا المنطقه اللي باش نخدموا عليها فهمت الحاجه اللي تخلي شو الحاجات اللي نجموا يخليوا توا في اليوم في 2021 انه اللي يخفوا على المريض الوجايع انه يخليه يبدا مرتاح شو ما الحاجات لي سيرفيس جدد تكنولوجيا جديده في طب الاسنان فوالا لحظه بركه جوست حبيت نقول اللي الحاجه اللي تخلي العباد تخاف من الدونتيست خاطر هو علاج طبي يتعمل سوز انستيزي لوكال نخدروا كان المنطقه اللي باش نخدموا عليها دونك لو باسيون سو فوتوي il est conscient فايق ويسمع في حس
يسمع هكا الحس توافقت لي دونك فوالا جوست ان فيت دايوغ كي سالنا في السونداج قلنا من علاش تخافوا من الدونتيست دونك فما برشا يقولوا نخاف لا يطلع مش كومبيتون فما عباد قالوا نخافوا من الصوت اللي يعملوه لي زاباري كي ندخل ويتلعب عليا الدوخه الادوات اللي يستعملهم يخوفوا ونخاف كي بدا باش يقلع لي زرستي دونك هذوما اكثر حاجات يخافوا منهم التوانسه فوالا لي زاباري اللي يعملوا الحس هذوما دونك على لي زاباري اللي يعملوا الحس دونك il y a une solution les fabricants تبارك الله قاعدين ils les font de plus en plus silencieux دونك هذايا من ناحيه مش لحتى كي يعملوها هما سيلونسيو كي تبدا في سنتك تحسها هذاك علاش حتى احنا كطب نقولوا راهو هذا الحس ما تخافش راهو جوست حس راهو ما يلزمكش تخاف منه وبيان اللي ما يحبوش فريمون معناها سي لي كونتر لي انسترومون هذوما نجموا نحطوا لهم نقولوا لهم حطوا لي زيكوتور نتاعكم حطوا لا ميوزيك اللي تحبوا عليها نبدلوا الاتموسفير في الكابيني نقولوا لهم حطوا هكا ان بيتي بارفان في خشمكم باش ما تشموش ريحه الدواء ولا ريحه الدم فهمت il y a des solutions donc les solutions justement donc de nos jours نوصلوا حتى en pratique l'hypnose donc carrément oui donc il y a des formations en hypnose pour les médecins dentistes حتى كان موش تنويم كومبلي نتاع المريض كيما عند الطبيب النفسي مي او موان نحطوه dans un état psychique حاجه دو ريلاكساسيون يبدا مرتاح اكثر باش بكلام بيان بارتيكولير اللي هو باش يقولوا الطبيب للمريض نتاعو دونك نخدموا بيان سور السوليوشن الاخرى نخدموا دون فاسون بلو اون الونج لو تريتمون من غير ما نزربوا معناها من غير ما ناخذوا الوقت اللي هو العادي معناها عند مريض ما يخافش دونك نمشي يعني حاجه باش تعملها في سيونس تعملها في زوز وثلاثه يعطيك الصحه دونك اون راكورسي لي سيونس اون حتى الانستيزي اون لا في دون مانيير بار ايتاب بري انستيزي بعد نعملوا بري انستيزي باغ اكزومبل افيك لو سبراي نتاع الواحد وعندنا زاد surtout voilà en parlant de l'anesthésie فما pour les enfants et pour les adultes qui sont extrêmement phobiques معناها ياسر يخافوا نجموا نعملوا لهم une pré-anesthésie au gaz اللي هو protoxyde d'azote ça se pratique chez certains عند quelques dentistes وفي المساحات في الكلينيك aussi فهمت دونك الحل موجود ولا حتى كاريمون نوصلوا للانستيزي جينيرال تبنيج عام في حالات اللي هما معناها يستحقوا تبنيج عام فهمت خاطر المريض مشكله فاش اللي المريض كي يخلي روحه بالفوبي هذيا ما يسيطرش عليها نوصلوا في سيركل فيسيو خايب برشا دونك الباسيون هو هذه المشكله فوالا لي كونسيكونس نتاع الخوف لي كونسيكونس يعني شنو النتائج نتاع واحد كيبدا خايف برشا فوالا النتائج دونك سهله خوله تنجم تقول لي دونك هو اللي ما عادش يمشي فوالا فهمت دونك من سوسه صغيره نوصلوا للحالات خايبه برشا دونك من سوسه صغيره نوصلوا للالتهاب في اللب نتاع السنه لا بولب دونتير اللي فيها لو نير هذاك ودونك نوصلوا للاراج دو دون انا دونك ديما نقول لهم لي باسيون تاعي كالوجيا هذيك كاللي تهبل هذيك فوالا ما تخافوش من الدونتيست خافوا من لاراج دو دون من الالتهاب اللثه سامحوني التهاب اللب نتاع السنه لا بولب دونتير اللي هي فيها لي نير كي ترانسميت لا دولور اللي هي سي اون دولور كي اي كلاسي مرتبه في الخمسه الوجايع الاكثر وجاع انتونس فوالا علاش عم تخاف من الخمسه اللي هي فما منهم لا دولور نتاع لاكوشمون والا نتاع الانفاركتوس وهذوما لي دولور لي 5 دولور معناها فهمت من الدولور نتاع لاكوشمون اللي هي حتى برز من اقوى لي دولور فما عندك نتاع فوالا لاراج دودون دونك فوالا ملي تقول انت كانت سوسه صغيره تولي وجيعه وتولي تقليع وتولي مشاكل ما اكبر بيان سور دونك الباسيون يولي وجهه يتنفخ الميكرو يعاشك دكتور الباسيون وجهه يتنفخ خاطر تتعدى الانفكسيون تتعدى من السنه تتعدى للبارودونت معناها العظم واللثه نتاع السنه يمشي للفارماسي ياخذك المسكن سا اغراف اونكور بلوس ولازمكم تعرفوا حاجه اللي هي
les anti-inflammatoires, j'ai pas le droit de citer les marques, les anti-inflammatoires اللي ياخذهم وحده الباسيون من الفارماسي باش يرقد الوجيعه يخليوا الجراثيم يتعداو في البدن الكل ويعملوا امراض في القلب والا في المخ والا دونك ça peut même être grave معناها je tiens à le signaler plus d'automédication يعيشكم عاش تاخذوا دواء وحدكم راهو on est là باش نعطيوكم الدواء صحيح على كل حاله وراهو لازمكم تعرفوا اللي كي تلقف روحك وتسيطر على الفوبيا نتاعك معناها احنا on est là pour vous expliquer كيفاش باش تسيطر على الفوبيا نتاعك ورانا نعقلوا ما احناش باش نجيو احنا نعالجوا مريض عنده فوبيا نتاع الدنتيست كيما نعالجوا مريض اللي ما عندوش الفوبيا باش ناخذوا احتياطاتنا باش توسعوا بالكم اكثر وتاخذوا وقتكم اكثر بيان سور وحاجه اخرى نحب نقولها يعني نجم واحد من الاول يقول لكم راني نخاف من الاول من التليفون يقول لكم راني نخاف كي تقراو حسابكم وتاخذوا وقت باهي هذاك شنو يصير بديش مزروب حتى on n'intervient pas le jour même de la consultation نجموا نعملوا حتى des séances d'adaptation نحكيو فيهم bien sûr exactement وحاجه اخرى les patients العباد اللي تخاف من دانتيست يعيشكم ne transmettez pas ما تعديوش الفوبيا هذه لصغاركم على مهم جدا زاد ما تعديوش الفوبيا هذه لصغاركم معناها صغيركم كي يسالكم معناها ما تجاوبوش اللي هو راهو دانتيست يوجع واللي هو دانتيست خايب واللي هو معناها او كونترير فسروا له وجيبوه معاكم للي رونديفو حتى بور نو با باغ اكزومبل صغير بور نو با ديفلوبي الخوف من الدانتيست جيبوه معاكم يعني يستنقل انت بالكابيني ويريح باش نعرف يمشي ما يبداش مفجوع وي فكره فكره وراهو يلزمكم تعرفوا اللي هي سيت فوبي اللي او بيان ايماجينير معناها موجوده عند الانسان من حتى من قبل ما يمشي للدانتيست والا صارت له تجربه تدخل انت من لي بارون ولا خاطر تسمع حكايه قدامه ولا يسمع حكايه يرى في حاجه شاف فيلم يا صارت له تجربه خايبه هو صغير ولا هو كبير عند طبيب اسنان علاش معناها ساريف راهو لي موفيز اكسبيريونس خاطر جوستومون سورتو كيف الباسيون يمشي موجوع اي لو ميدسان دونتيست يغلط ويحاول يعالج alors que le patient موجوع راهو on ne travaille jamais on ne commence on n'entame jamais les soins نتاعنا والباسيون موجوع فما une médication تتعطى قبل باش نرتحوا ونسكنوا bien sûr الوجيعه et l'infection et on travaille ce qu'on appelle on travaille à froid للصغار خلينا نقولوا حاجه مهمه اللي توا وليو فما يعني لي بيدو دانتيست اللي حاجه ما كانش موجوده في كنا صغار احنا دونك يعني اللي ياخذ يتلكن بالصغار وتبدا امبيونس هكا فيها الرعايه تصورها وكراهب ودي جو بنتي تموت على المشين للدونتيست خاطر ساعه الطبليه نتاعها ماهيش بيضه فيها كدبدوبات وكل شيء الماسك نتاعها كيف بالغوز فما كي هي تبدا حتى راسها قدامها عندها écran فيه كيما des dessins animés bien sûr on fait ça même pour les adultes كيف pour les enfants ولا pour les adultes اي ما les enfants خاطر مهم خاطر هذيك هي الباز باش ما عادش يخاف قبل معناها dans la dentisterie حتى la dentisterie moderne قبل on faisait la technique نتاع البارون يحط الصغير نتاعو في حجره ونشدوا له يديه والبارون يشد له يديه on ouvrait la bouche avec un ouvre-bouche وكل شيء cette technique là وعند معناها عند الاخصائي بالطب الاسنان توا هذه ما عادش نستعملوها سي ريفولو ولينا نستعملوا البروتوكسيد دازوت اللي هو سي ان غاز يتعطى حتى مش كيما زريقه دونك لونفون يولي معناها هو كيما نقولوا سي ان غاز إيلارون اسمه على جسمه إيلارون يهبل شويه يولي مرخوف ما عادش يحس بالوجع موجوده هذه في تونس موجوده في تونس ما نتصور مش عندنا لي بيدو دانتيست عندهم يستعملوها ولي دانتيست aussi en clinique زاد pour certains patients اما jamais عمرنا ما نشدوا صغير ولا حتى كبير نخدموا له معناها بالسيف ما يجيش سي انكونسيفابل فهمت كيفاش ولا نخدموا له هو مفجوع وموجوع معناها كيما نقولوا يجي عنده لافوبي يبدا قلبه يدق في ال200 واحنا باش نكملوا نخدموا له نو جامي الا ما نرتحوا لا سيتواسيون الا ما اون جير اون كالم لو باسيون ونحضروه للي سوان دونتير بور كو سا سوا كيلكو شوز داغريابل و كيل غارد دو بون سوفينير وبرشا برضه يقولوا لي الدكتور
افكارنا سيطرنا على الفوبيا نتاعنا من قبل. دونك فوالا ان فيت هو لازم من الصغر دونك الصغير يمشي باش ما يبداش خايف. اي واحد يحس باي حاجه دونك يمشي يعدي لي زونتروتيان لازمين هذاك علاش احنا ديما نجيو نوعيو وكل شيء وراهو لازم حتى كي يبدا ما عندك حتى شيء انتروتيان باش ما يكونش عندك حاجه. لكن توا الدكتور فوالا بور بريفينير باش بور بريفينير توت لازم التونسي يحط في مخه لا كولتور دو ميدسان دونتيست كيما تمشي تعمل تقول مثلا ان بيلون في كل شيء ان اكزامبل كيما تعمل بيلون سانغان كيما تعمل تشوف لوفتالمولوج نقص نظر ولا لا هذوما الكل اللي واحد يمشي له مراه كي يحس فريمون اللي هو نقص نظر كي فريمون زرته وجعته il faut consulter le dentiste une fois par an. Une consultation تتعمل une fois par an اللي هي elle évite beaucoup de choses للمريض وهكاك معناها نقدموا ونوعيوا لي باسيون نتاعنا وليو ما عادش يخافوا وحتى يجيبوا صغارهم يتعودوا بالدونتيست واحنا ديما نحسنوا في لي تكنيك نتاعنا دو بلوز ان بلوس وكل شيء. جست نكمل معاك حاجه دكتور هنا دونك توا زاد فما من الحاجات اللي كتبوها لنا على الباج اللي برشا عباد ولاو يخافوا من الكورونا زاد منهم يمشيو للدونتيست خاطر يقول لك باش نحي الماسك نتاعي وجهي في وجهه دونك برشا عباد ولاو يخافوا زاد من الفيروس. واش قال لي انت دكتور هوني؟ اي ديجا حضرت روحي شنو باش نقول بارابور سا زيد على الخوف من الدونتيست ولات الخوف من الفيروس نتاع الكورونا عند الدونتيست. راهو لازمكم تعرفوا اللي كنا خايفين وكنا رانا اون برون نو بريكوسيون معناها فوق انتر الباسيون والباسيون شو يلزم ديجا في التعقيم وكل. احنا ديجا لازمكم تعرفوا راهو الميدسان دونتيست عندنا ان بروتوكول de stérilisation et d'asepsie وكل شيء اللي نعملوه في الكابينه نتاعنا التعقيم اللي هو il est très sérieux وراهو احنا حتى الاسيستانت نتاعنا وكل شيء نقولوا راهو vous devez savoir vous devez traiter chaque patient كأنه عنده l'hépatite ولا le VIH ولا معناها on doit se dire اللي كل patient ينجم يكون porteur d'une maladie. Pas forcément le virus. Pas forcément le virus du corona. Le virus du corona malheureusement il est très contagieux donc معناها لازمنا نعرفوا معناها اللي هو حاجه grave c'est très contagieux donc احنا نقصنا في les rendez-vous نتاعنا on prend 3 à 4 patients par jour, espacé d'une heure entre chaque patient. On fait une aération. On a des appareils de purification d'air. نحطوهم في الكابينة اللي هما يجبدوا les bactéries ou les virus. mis à part l'aération entre chaque patient. وناخدوا احتياطاتنا الكل. ولازمكم تعرفوا اللي راهو le virus du corona, c'est en fait il se propage plus il y a de personnes dans un endroit fermé où on accepte que 4 personnes par journée actuellement. Donc le risque il est très faible. J'ai lu des articles bon des études américaines تعملوا فهمت اللي هو il est faible il est moins qu'1% le risque de contamination على الكورونا عند الميدسان دونتيست. Très bien. Merci beaucoup دكتور إيناس هنينة. جو بونس حكينا في كل شيء جاوبتنا وضحت لنا الصورة طمنتنا ان شاء الله الناس اللي يسمعونا دونك زيد هما يرتاحوا شوية الفائدة يفو ديباسي الخوف هذايا ويعملوا خطوة ويمشيوا عند طبيب أسنانهم. يوليو فرحانين برشا راهو نشوفهم لي باسيون نتاعي اكس فوبي بيان سور كي ترتاح من المشاكل بيان سور تولي فرحان بالطبيعة. سورتو معناها 2 زون زيد داويو فمهم وزيد سيطروا على اون فوبي الخوف بيان سور بيان سور. ميرسي بوكو دكتور هنينة طبيبة أسنان. احنا مازلنا معكم حتى نص نهار فاصل نرجع لكم.